قال رجل لآخر: لو قلت واحدة لسمعت 10. فقال: لو قلت 10 لما سمعت واحدة. سب رجل رجلا فلم يلتفت إليه، فقال له: إياك أعني. قال: وعنك أعرض. الحليم سليم، والسفيه كليم. من أطاع الغضب أضاع الأدب. العادات قاهرات، فمن اعتاد شيئا في سره فضحه في علانيته. من عرف ربه جل، ومن عرف نفسه ذل. تقول العرب للحبيب إذا سعل: عمرا وشبابا، وللبغيض وربا وقحابا. الورب الفساد، القحاب فساد الجوف، ويكون من علة. كان الزهري يدعو بعد الحديث بدعاء جامع يقول: اللهم إني أسألك من كل خير أحاط به علمك في الدنيا والآخرة، وأعوذ بك من كل شر أحاط به علمك في الدنيا والآخرة. الشعبي: الرائحة الطيبة تزيد في العقل. لا تجب من لا يسألك، ولا تسأل من لا يجيبك. زار الخليل بعض تلامذته فقال له: إن زرتنا فبفضلك، وإن زرناك فلفضلك، فلك الفضل زائرا ومزورا. كانت تحية العرب: صبحتك الأنعمة وطيب الأطعمة، وتقول: صبحتك الأفالح كل طير صالح. من علامة الرشدة أن تكون النفس إلى بلدها تواقة، وإلى مسقط رأسها مشتاقة. يقال: خيره وان، وشره دان. من فعل ما شاء لقي ما ساء. علي بن أبي طالب رضي الله عنه، والزبير بن العوام رضي الله عنه، وطلحة بن عبيد الله رضي الله عنه، وسعد بن أبي وقاص رضي الله عنه ختنوا في عام واحد، وكانت أعمارهم متقاربة. عن علي رضي الله عنه قال: رد الحجر من حيث أتاك، فإن الشر لا يدفعه إلا الشر. قيل: الصبر مر، لا يتجرعه إلا حر. قال الأحنف: من لم يصبر على كلمة سمع كلمات. وقال ابن السماك: المصيبة واحدة، فإن جزع صاحبها فهما اثنتان، يعني فقد المصاب وفقد الثواب. قيل: اصبر على عمل لا غنى لك عن ثوابه، وعن عمل لا صبر لك على عقابه. وقيل: الصبر يمنح الفرج ويفتح المرتج. وقيل: حسن الصبر طليعة النصر. سأل رجل القاسم بن محمد عن الغناء فقال القاسم: أرأيت إذا جمع الله الحق والباطل أين يكون الغناء؟ أتراه يكون مع الحق؟ قال: لا. قال: فهو مع الباطل. قيل: الظبي والظليم مثلان في الصحة، يقال: أصح من ظليم، وأصح من ظبي. قيل للحكيم: ما الشيء الذي لا يحسن أن يقال وإن كان حقا؟ قال: مدح الرجل نفسه. تقول العرب:
طائر الله لا طائرك، بمعنى فال الله ولا فالك. وقيل إن لم تكن حليما فتحلم، وإن لم تكن عالما فتعلم، فإن قل ما تشبه رجل بقوم إلا أوشك أن يكون منهم. قال قابوس: كل غم إلى انحسار، وكل عال إلى انحدار. قالت أعرابية ترقص ولدها: يا حبذا ريح الولد، ريح الخزام في البلد، أهكذا كل ولد، أم لم تلد قبلي أحد. قال بعض السلف: الأقارب عقارب، وأمسهم بك رحما أشدهم لك ضررا. قال فيلسوف: من عق أباه عقه ولده.